السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مجددا. اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا واحد سات لي برانسيپ ديال لا كونطابيليتي جينيرال، وهما اللي مهمين في هاد لا كونطابيليتي، ان الواحد يعرف شكون هما لي برانسيپ دو لا كونطابيليتي جينيرال، وهما كاينين بسبعة. غادي نبداو بأول برانسيپ اللي هو لو برانسيپ دو كونتينيتي ديكسبلوطاسيون. بالنسبة لهاد لو برانسيپ ديكسبلوطاسيون اللي هو قالك selon le principe de continuité d'exploitation, l'entreprise doit établir ses états de synthèse. Dans, dans la perspective d'une poursuite normale de ces activités et دابا غادي نديرو غير لا ديفينيسيون وغادي نشرح اي l'entreprise corrige à sa valeur de liquidation. قالك بلي كيقولنا هاد لو برانسيپ هذا بلي الشركة خاصها تكمل ليكسبلوطاسيون ديالها، يعني من بعد تحضير لي كونط انويل الشركة خاص تكون عندها النية انها باش تكمل النشاط ديالها. علاش حيت هادشي كيكون عنده تأثير على لي كونط انويل. فمثلا باغ اكزومبل الا ما بغاتش الشركة تكمل النشاط ديالها، خاص لي كونط انويل يتحضروا اون فالور ليكيداتيف. ها هي لا فالور ليكيداتيف، انهم لونتربريز خاصها يتكوريجاو ب لا فالور دو ليكيداتيف. دابا هاد لو برانسيپ ديال لا كونتينيتي ديال ليكسبلوطاسيون كيقول باللي الشركه خاصها تكمل ليكسبلوطاسيون ديالها، ما غاديش تبدا وغادي تقول خصني نقطع هاد الشركه هادي، ولا خاصها ملي غادي تبدا الشركه خاصها دير واحد لي بروفيزيون لقدام. هذا هو لا بروميير برانسيپ دو لا بروميير برانسيپ دو لا كونطابيليتي. دابا غادي نمشيو لا دوزيام برانسيپ اللي هو لو برانسيپ de coût historique. بالنسبة لهاد لو برانسيپ ديال كو هيستوريك، بالنسبة لهاد لو برانسيپ هذا غادي نديرو ليه حتى هو ان ديفينيسيون ديالو. كيقول لك
vertu du principe de co-historique أن la valeur d'entrée d'un élément inscrit en comptabilité pour son montant exprimé en unité monétaire courant à la date d'entrée reste intangible. reste intangible. بالنسبة هاد لو برانسيب ديال لوكو هيستوريك كيقول لنا هاد لو برانسيب هذا باللي لي زيليمون اللي في لا كونطابيليتي كنقيدوهم بلا فالور نومينال ديالهم كنقيدوهم بلا فالور ديال لونطري لا فالور نومينال اننا ما كنهتموش بلي زاكتواليزاسيون ديال لي فالور ديالهم مع الوقت. فهمتوا بلي هاد لو برانسيب هذا كيقولنا بلي لي زيليمون اللي كاينين في لا كونطابيليتي كنقيدوهم بلا فالور نومينال ديالهم كنقيدوهم بلا فالور ديال لونطري ديالهم زائد اننا ما كنهتموش بلي زاكتواليزاسيون اننا بلي ما كنهتموش بالاكتواليزاسيون ديال هاد لي فالور ديالهم مع الوقت. دابا بالنسبه هاد لي برانسيب دابا درنا جوج درنا لا كونتينيتي ديكسبلوطاسيون درنا دوكو هيستوريك. دابا غادي نمشيو لو برانسيب الثالث اللي هو لو برانسيب le principe de spécialisation des exercices. D'abord, le principe de spécialisation des exercices ou bien le principe d'indépendance. Le principe ديال l'indépendance des exercices ou bien la spécialisation des exercices باللي هو كيقول لنا باللي لي شارج ou bien les produits rattachables à l'exercice méconnu postérieurement à la date de
clôture. Et avant, celle d'établissement des états de synthèse. بالنسبة لهاد البرانسيب هذا ديال بالنسبة لهاد البرانسيب هذا ديال سبيسياليزاسيون دي زيكزيرسيس او بيان لا برانسيب دانديبوندونس، كيقولنا باللي هاد لو برانسيب باللي لافي ديال واحد لونتربريز اللي كتكون مقسمة على دي زيكزيرسيس كونطابل اللي عندهم لا ميم دوغي ديال ليكزيرسيس، حيت قلنا باللي اكزيرسيس كونطابل راه هو عام نيشان 12 موا، باللي عندهم لا ميم دوغي كتكون بطبيعة الحال ان اكسبسيون بالنسبة لي بروميير اكزيرسيس. و الا كانوا دي موديفيكاسيون دو لا دات دو كولتور في الاخر ديال شاك اكزيرسيس خاص نديرو ان انفونتير، خاصنا نديرو ان انفونتير. وبيان ان هاد المصروفات هادو اللي كنصرفو اللي هما لي شارج او الدخل المتعلق السنة المالية اللي هو قلنا بأنه السنة المالية هي 12 شهر، ولكن المعروف بعد تاريخ الإقفال وقبل ذلك من إعداد البيانات الموجزة يجب الاعتراف بالمصروفات أو الدخل المسموح به للسنة المعينة. داكشي باش قلنا باللي إلا كانوا عندنا دي موديفيكاسيون دو لا دات دو كولتور، إلا عندنا زعما لا دات اللي عندنا فيها لي موديفيكاسيون وفي الاخر ديال شاك اكزرسيس خاصنا نديرو ان انفونتير. دابا غادي نمشيو لو برينسيپ الرابع اللي هو لو برينسيپ دو بيرمانونس دي ميثود. بالنسبه لهاد لي برينسيپ ديال لي ميثود كتقولنا باللي لونتربريز خاصها دير ايطابلير سي زيتا دو سانتيز en appliquant les mêmes règles d'évaluation d'un exercice à l'autre. بالنسبة لهاد لو برانسيب هذا اللي سميتو لو برانسيب دو بيرمانونس دي ميثود، كيقولنا هاد لو برانسيب هذا باللي اي شركة خاصها تحترم في الاعداد ديال لي زيتا دو سانتيز، خاصها دير لي زيتا دو سانتيز على نفس لي ريغل، على نفس لي ميم ريغل، على نفس لي ريغل et les méthodes d'évaluation et de représentation السنة تلو الأخرى. قالك زعما باللي خصنا واحد السنة كاملة نديرو لها لي زيتا دو سانتيز ديالها بلي ميم ريغل، كتسالي السنة كنمشيو للسنة أخرى كنبداو عاوتاني بلي ميم ريغل. دابا غادي نمشيو لو برانسيب على ما أظن الخامس
اللي هو لو برانسيب دو بريدونس. بالنسبة لهاد لو برانسيب هذا ديال بريدونس كيقولنا هاد لو برانسيب بلي خاصنا نتجنبو نديرو un transfert sur des exercices futurs. كيقولنا هادو برانسيب هذا بلي خاصنا نتجنبو نديرو. قلنا بلي هاد لو برانسيب دو بريدونس اللي كيقولنا هاد لو برانسيب بلي خاصنا نتجنبو نديرو ان ترانسفير sur des exercices au futur ديال اي incertitude اللي تقدر تغريفي لينا لو باتريمون ديال الشركة او بيان لو ريزولطا ديال الشركة. هادشي كيكون بلا لا كونستاتاسيون en cas de besoin de provision à la clôture de l'exercice. دابا بالنسبه لهاد لو برانسيب ديال لا بريدونس كيقولنا هاد لو برانسيب بلي خاصنا نتجنبو نديرو ان ترانسفير sur des exercices au futur ديال اي انسيرتيتود اللي تقدر تغريفي لينا لو باتريمون او بيان لو ريزولطا ديال الشركه ديالنا. هادشي كيكون بلا كونستاتاسيون. الا ما بغيناش نديرو هادشي خصنا نديرو لا كونستاتاسيون اون كا دو بوزوان دو بروفيزيون على لا كلوتور دو ليكزيرسيس. هذا هو لو برانسيب دو بريدونس. دابا غادي نمشيو لو برانسيب اخر اللي هو لو برانسيب دو كلارتي le principe de clarté. بالنسبة لهاد لو برانسيب ديال لا كلارتي هذا ديال لا كلارتي كيقول لنا بلي اي شركة خاصها دير لا كونطابيليتي ديالها وفقا لي ديسبوزيسيون اللي جايبينهم لو سي جي ان سي اللي هو لو كود جينيرال نورماليزي كونطابل. خاصنا نديرو لونغوجيسترومون دون لي كونط بلا ما تكون لا كومبوساسيون بيناتهم. دابا هاد لو برانسيب ديال الكلارتي كيقول لنا بلي اي شركه خاصها دير لا كونطابيليتي ضروري وفقا لي ديسبوزيسيون وفقا الشروط لي ديسبوزيسيون اللي كيقولنا هاد لو كود جينيرال نورماليزي كونطابل. خاص نديرو لونغوجيسترومون دون لي كونط بلا ما تكون لا كومبوساسيون بيناتهم. هادشي اللي كيقول هاد لو برانسيب ديال لا كلارتي. دابا غادي نمشيو لو برانسيب التالي اللي هو لو برانسيب d'importance
d'importance significative. هاد لو برانسيب ديال لامبورطونس بالنسبه لهاد لو برانسيب هذا ديال لامبورطونس سينيفيكاتيف كيقول لنا هاد لو برانسيب باللي لي زيتا دو سانتيز خاص يبينوا لينا جميع المعلومات اللي تقدر تانفلونسي لوبينيون ديال الناس اللي غادي يقراوهم على لا سيتوياسيون patrimonial et la situation financière et les résultats de l'entreprise. بالنسبه لهاد لو برانسيب دامبورطونس سينيفيكاتيف كيقولنا هاد لو برانسيب باللي لي زيتا دو سانتيز خاص يبينوا لينا جميع المعلومات اللي تقدر تانفلونسي لوبينيون ديال الناس اللي غادي يقراوهم على لا سيتوياسيون patrimoine ou bien la situation financière et les résultats de l'entreprise. بالنسبه لهاد لا فيديو هذا غادي نساليو هنا. دابا درنا 7 برانسيب ديال لا كونطابيليتي جينيرال. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.